شلونكم؟ هذه هي فكرة المقطع اللي هي حتكون لانا صارت مو عاقلة وما تحترم أمها. يلا بينا نبدأ المقطع. نبدأ نشوف نهايته. نعم ماما وبابا، شنو شكو؟ حبيبتي بلا زحمة، روحي جي سوي أبوش عصير ليمون، ترى يكون مشتهي عصير ليمون. تمام. راح أسوي لبابا أحلى عصير ليمون. لانا مو قلت ليش روحي ادرسي بالروضة، عندش امتحان؟ لا لا ما اكل اصلا اني حافظة. لا ما حافظة، يلا روحي ادرسي. لا ما ادرس. ما راح ادرسها. اوف من هاي البنية. لا لا. نعم يلا ادرسي. خليني اكتب كم كتبة. ما اريد ثلاث ما اريد. ايه ما راح ادرس. اوف كنش بعد 5 دقايق اجي، واذا ما لقيتش ما تدرسين الا بالنهاية. عادي اصلا اني ذكية راح افكر. اوف شو تفكرين؟ راح اسوي احلى عصير لبابا. سويت أحلى عصير ليمون، هسه راح أخليه بالثلاجة وأخليه يبرد وأوديه لبابا. بعد مرور دقيقة وأخيرا يمكن برد، في كلش بارد. تفضل بابا هذا العصير الحلو. شكرا. عفوا. راح اخلي العصير هنا لانه رايح للحمام. اني همينة رايحة حتى اسوي غدا. احط العصير هنا. شوف شوف اكل الوك اشربه. لا لا هذا مال بابا، مال بابا. لا راح اقعد. يلا ماما ما تشوفني. درستي الاولى. معليش لا تتأخرين بالأمور، أنا أختي الكبيرة قوليلي معليش. أوف منها ما درست لا تدرس، خل ترسب. أتولد بالبيت بدون ما إياكم بيا انتو. واو أكل ليمون. هي أدوبة حتى لو مال ماما مال بابا. سويت هاي الفكرة، سويت العسيل بهاي الكنيسة. روح كل العسيل هنايا. غاز اعتبروا العصير فارغ. خليني أهلب حتى ما يمكن تقعد. خليني أسوي الغدا. اليوم حيكون الغدا لحم أو لا لا الغدا بس لأنه تعبانة وما بيحب. الفول. خليني اروح اشوف لانا درست ولا لا. لانا شو تسوين هنايا؟ خليني ما اسمع كلام الماما واكذب عليها. ها ماما شبيك شكو؟ تعالي روحي اقري. لا لا اني كليت ما يحتاج. okay عافية بنتي الشطورة. اي انا ستولي. ماما قالت لي ستولي وانا شو علي؟ اني هم ماما قالت لي شطورة. اسمك ماما. أنا جاي أفصل أسئلة، خليني أشوف عصيري. عصيري منو شربه؟ معقولة أكو واحد شربه؟ تعرفون هذا عصيري. منو شرب عصيري؟ تعال انتو منو شرب عصيري؟ بابا والله مو أني مو أني مو أني. خليني أشم ريحة حالي. ريحة حلقش ليمون. أنا كم مرة قلت لك لا تاخذين أشياء. ما علي، ما أحب أسمع كلامكم. بعد ما صارت دنيا ليل. هسه خليني الغدا أخيرا جهز. خليني هسه أحطه بالصحن ونتغدى جميعا. هذا يلا تعالوا تغدوا. ما راح اتغدى، باكر عندي شي امتحان لازم تتغدي، لازم. وين ما نامي عود. راح اسوي نفسي نايمة، بس ما راح انام حزهل. يلا تعالوا اكلوا. ايش بيه خالد معصب؟ اكو واحد شرب عصيري اللي هي لانا. اوف منها لانا، جد اكلوا اكلوا اكلوا. يمي يمي يمي. يلا هسه روحوا كلكم نام، انا راح انام. احنا خليني اغسل الصحن. من التغسيل انتظروني. يلا يا لانا نامي، ما ابدا انام. نام ترى ماما قالت لنا مالك دخل. يوسفي الحل، انا بروح انام حتى اقعد قبلك. نامي فدي شوي فهمتي؟ لا اسمع كلامي. وبعد ما صارت الساعة 3 الفجر. الساعة كم؟ الساعة 3 الفجر بصير ب4، وأنا إذا ظليت قاعدة ما راح أقعد الصبح مصحصحة. بس ما داني نعت، بس خلاص بنام، بحاول أنام. وانتظرونا بالجزء الثاني، وباي.